Bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جوني بعض المفاجآت وخاصة عند اخواتنا في ليبيا. اخواتنا في ليبيا معناتها بعثوا لي message، قالوا لي مستمر القذافي به والكل. انا نحب نقول لهم حاجة حاجتين على رئيسهم. رئيسكم معمر القذافي، اسمعوني وحلوا وذنكم مليح. كي مشالو بن علي وهو مرته الحجامة ليلى، هي ليلى الطرابلسي لقبها، ما هي من بعد بدلت لقبها ولات بن علي به ليلى الطرابلسي. كي مشت وبعث بن علي يصطاد وحده واستفرد بها، هذا يتسمى رئيس باهي؟ هذه un، deux. الحارسات النساء ذوك اللي كانوا يحرسوا فيه يغتصب فيهم وحده وحده، هذا رئيس باهي؟ اثنين، ثلاثة. أي مشهورة ولا أي ممثلة من العالم العربي تمشي له يهز فيها الخيمة بتاعه، يبعد فيها بعيد على العينين comme quoi، هذا رئيس باهي؟ الرئيس اللي، استغفر الله العظيم يا ربي، يكذب في النبي، استغفر الله العظيم يا ربي، يكذب في النبي صلى الله عليه وسلم، هذا رئيس باهي؟ لا، ما هوش رئيس باهي. وأنا نشكر ثوار ليبيا اللي قتلوه، نشكرهم شكر خاص اللي قتلوه، على خاطر هذاك ما يستحقش يشد ليبيا حتى seconde. ما يستحقهاش، لا ليبيا تستحق ولا هو يستحق ليبيا. والتوانسة فرحوا مع ليبيا لأنهم تهنوا من أكبر مصيبة شدتهم طيلة 43 سنة، لا عام لا اثنين لا ثلاثة لا 30 لا 20. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا قلت لكم على حقيقة رئيسكم، باش كان بعد ما تسبونيش لا على الفيسبوك لا على التيك توك لا على اليوتيوب لا على الانستغرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.